الفيديوهات ديالي. سيت فواسي جي ديسيدي انني بارطاجي معكم ان اول ديال لا مارك شين. دونك لو كولي يلاه وصلني وجي ديسيدي انني بارطاجي معكم لي زارتيكل اللي وصلوني، لي ليان دي كود برومو اللي تقدروا تستعملوهم في هاد لا بيريود. دونك مرحبا بالناس الجداد والقدام، كنقول لكم دائما شكرا على الوفاء ديالكم. خليكم معايا وتابعوا لا فيديو حتى التالي. الوغ بالنسبه لهاد لا كوموند، دونك انا ما جبتش شي حوايج ليا، دونك جبت دي كادو بور لا فامي. غادي نبارطاجي معكم ميم شنو جبت ليهم ولا الحوايج اللي يقدروا باغ اكزومبل لي زوم الا جبتهم شي حاجه حتى هما يكومونديو بحالها، سينون بور لي زونفون حتى هما جبت ليهم. و دونك بور لي فام هادشي كامل غادي تكتشفوه هنايا. دونك كما كتشوفوا بالنسبه للومبالاج هما كيديروا شاك ارتيكل يعني بان ساشي بحال هكا. غادي نحاول نوري لكم شاك ارتيكل كي داير كما كتشوفوا هنايا. دونك لي زارتيكل كاملين بيان امبالي وما تخافوش. دونك فانا عقمت هادشي كامل، عاد وريت لكم لا فيديو وخليكم معايا باش تشوفوا شاك ارتيكل كي داير، نوريكم لو بري وميم اون فوتو من لو سيت كي كيكون، وغادي نوريه لكم بيان سور هنايا باش تشوفوا لا ديفيرونس ما بين لو سيت وما بين لا رياليتي. الوغ الحوايج الاولى اللي غادي نوريه لكم هو الحوايج اللي خديتهم ليا انايا، بقى غادي نوري لكم الحوايج الاخرين. دونك غادي نبدي اول حاجه بهذا البول هذا. بالنسبه لو بروميير تريكو فهو كيجي سامبل في لا كولور بلانش. هنا خديتو لا تاي ام، دونك كيجي بحال هكا طويل، وهنايا فيه هاد الفتحات هنايا منه. غادي نوريه لكم في لا فوتو كي كيجي داير. دونك فريمون سامبل وبيت، وميم لو تيسيو ديالو فهو خفيف و يعني بارد كيجي للصيف. دونك هذا بالنسبه لو بروميير ارتيكل. كنت كناخذ لا تاي اس مي كانوا كيجوني نيشان، سي بور سا قررت انني نبقى نجيب لا تاي ام. دونك هذا هو الارتيكل رقم 1. بالنسبه للارتيكل رقم 2 فانا اختاريته في هذا دونك في هذا لا كولور هذه، و ديجا ليتي كيبغي هاد لو كولور، دونك كولور باردين. حتى هو خديته في لا تاي ام وجاي على هذا الشكل هذا. دونك من تحت هو عريض وهنايا اليدين قصير، دونك جاي على هذا الشكل وفريمون عندهم الفينيسيون زوينه. غادي نخلي لكم لو بري ونخلي لكم ميم لي فوتو اللي كاينين في لو سيت. دونك هذا بالنسبه لو دوزيام ارتيكل. وكنت خديت هاد 3 بوندو. دونك خديت هذا بالنسبه لهاد لا كولور باش ناخذ مع هاد التريكو. هاد لو غوز غادي نوري لكم الارتيكل الغوز اللي خديته، وهذا خديته باش ندير معاه واحد لا غوب حتى هي غادي نوريها لكم. دونك هادو غادي نوري لكم حتى اللي كي دايرين من الداخل. بالنسبه لو تروازيام ارتيكل، دونك فهو جاي في لا كولور روز. جو سي با واش كتبان لكم لا كولور مزيان ولا لا. وحتى هو خديته في لا تاي 1. دونك هنا فيه هاد الفتحه من اللور، ومن اليدين فيه هاد لو موتيف ديال بحال ديال لي فلور بحال هكا، ومن التحت حتى هو جاي بحال هاد الشكل. غادي نوري لكم في لا فوتو كي كيجي داير. دونك فوالا، وهذا اللي قلت لكم غادي نديرو مع هاد البوندو هاد لا كولور هادي. لو كاتريام ارتيكل، دونك فهو جاي بهذا الشكل هذا. سي با د لا كولور نوار مي سي بلو اي بلون، وحتى هو في لا تاي ام، ومن التحت جاي عريض بحال هكا. غادي نوريه لكم في ليماج حتى هو. وهنايا من دونك لو كول ديالو عنده فريمون واحد الموديل زوين. نوري لكم لا فوتو ديالو بيان سور حتى هو. 5 ارتيكل فانا غادي نقول لكم بلا سي لا بروميير فوا اللي كنكوموندي فيها اون روب، و اون روب اللي غادي تجي واصله للركبه اولا فايتاها.
دونك فريمون عجبتني هذه. وديجا كيعطيو معاهم هاد لي بوطون هادو، وكاو مشاو هادو اللي هنايا، دونك كتعوضوهم بهادو. فريمون زوينه بزاف. غادي نوري لكم في لا فوتو كي كتجي دايره. وكنت خديت مع هاد لا روب هادي بما انني شفت هاد لي موتيف اللي فيها، دونك خديت هاد لا صندال هنايا. غادي نحلها باش نوريها لكم. وهذه هي لا روب اللي قلت لكم خديت معها هاد لو بوندو، وبيان سور خديت معها واحد لو بتي ساك اللي كيجي بحال اون سانتور. دونك غادي نحلهم ونوريه لكم حتى هما. الوغ بالنسبه لنا اللي جبتها فانا خديتها في هذا الموتيف هذا على حساب لا روب كما قلت لكم. و جو فو كونساي انكم الا كنتو كتلبسوا 37 دونك خذوا 38. ديما زيدوا اون طاي في يعني زيدوا في ديال دونك في النعايل، في لي باسكيت، في الصبابط، ديما زيدوا رقم على اللي مرفا كتلبسوه. دونك جاي في هذا الشكل هذا. غادي نوري لكم حتى في التصويره، نوري لكم لو بري. ودايوغ بالنسبه ليا غادي تلقاوهم كاملين في لا باغ دانفو، وميم لو كود برومو غادي نبارطاجي معكم في لافان ديال لا فيديو ان شاء الله، اولا غادي تلقاوه في لا باغ دانفو. دونك جاي في هذا الشكل هذا. الوغ بالنسبه للو ساك دونك فهو قلت لكم كيجي مع دي روب، كيجي ميم مع لبسات عاديين. فهو كيجي سو فورم دون بحال سانتور كديروهم على لو فونتر ديالكم بحال هكا. دونك هاي لا سانتور ديالو. وهنايا لو ساك دونك تقدروا ديروا فيه فوتر تليفون، بورتفوي. وجاي في هاد بحال الكوير، فريمون زوين بزاف. وهنا بيان سور كتلصق لا سانتور. غادي نوريو لكم في لا فوتو كي كيجي داير. بالنسبه لي بوندو فانا خديت كما قلت لكم 3 دايرينهم ثمن زوين جو بونس، ولا 48 درهم يمكن ب3. غادي نتاكد ونخلي لكم لو بري في لا فيديو. دونك هذا في الغوز، هنا كتبان لا كولور غوز مزيان. وهذا في لا كولور دونك جون، دونك سي جون كاناري جو بونس. وهكا جايين في هذا الشكل هذا، فريمون زوينين بزاف. pour le deuxième partie donc فهما ماشي حوايجي، donc juste pour la famille, pour mes sœurs, pour donc mon frère. المهم الحوايج لا فامي. بالنسبه لو بروميير ارتيكل دونك فهو عباره على تيشيرت لو لوغو لا نازا. دونك هنايا في اليدين فيه هذا الموتيف هذا فريمون زوين بزاف. هذا سي بور لي زون، دونك سيتي مون فرير اللي اختارو. فريمون عجبني بزاف. دونك فوالا لو موتيف من اليدين كي جاي داير. وهنا فيه لو لوغو ديال لا نازا. دونك غنخلي لكم لو لين في لا باغ دانفو ديالو وميم لو بري. بالنسبه لو دوزيام و تروزيام ارتيكل فهادو دونك سي بور لي زوم ديال ما بتيت فامي. دونك هنايا خديت واحد لو بول اولا تريكو بولو اللي بلون كامل، جاي على هذا الشكل هذا. غادي نوريكم لا فوتو ديالو. وهنايا خديت هذا لو تريكو هذا اللي تا هو مخطط بلو بلو و لو بلون، وهنايا فيه هذا لو موتيف روج. دونك حتى هو ستيل تريكو بولو. دونك هنايا بالنسبه لي طاي هما واصلين مزيانين، خفت لا يوصلوا كبار اولا صغار، مي جو بونس هما هادو. غادي نخلي لكم لا فوتو ديال هذا وديال هذا ولي بري حتى هما. بالنسبه لما بتيت سور فهي كيعجبوها هاد لي تريكو اللي كيكونوا عراض وفيهم هنايا دي ديسان. دونك درتو لها في لو نوار، وهنا فيه هاد لو ديسان هذا، وهنا ملي تجي بحال هكا. غادي نخليه لكم في لا فوتو. و دونك جاي طويل بحال هكا. وغادي دونك نخلي لكم لا فوتو ديالو ونخلي لكم لو لين في لا باغ دانفو. وغادي نوريكم لو دوزيام ارتيكل اللي جبتو ليها. دونك جبت ليها اون روب كي جايه دايره. دونك من الفوق فيها لو بلون، وهنا فيها هذا البيج و لو غري.
وبيان سور مع لا سانتور ديالها، وجايه فريمون طويله بزاف الا بانت ليكم. غادي نخلي لكم لا فوتو ديال كتجي دايره فريمون. هاد لاغوب عجبتني بزاف دونك ما كايناش هنا باش تقيسها باش نوريها لكم، مي كوميم غادي نوري لكم لا فوتو اللي كاينه في لو سيت باش تشوفوا شكلها كي داير. بالنسبه لما غروند سور بما انها حجابيه دونك فانا جبت لها اون شوميز اللي طويله جايه لهذا الشكل هذا. غادي نوري لكم لا فوتو ديالها. وفي اليدين هنايا كتجي بحال هكا فريمون بارده، وهنايا في العنق جايه في هذا الشكل كتسد منه. وبيان سور دونك هذه لا شوميز الاولى. ولو دوزيام ارتيكل اللي جبتو ليها هو غوب دونك فوالا جايه غوب طويله بما انها حجابيه كما قلت لكم. وهنايا جايه غوب ستيل سبور ومليدين فيها هذا الموتيف هذا، وحتى هي طويله. الو غادي نوريها لكم في لا فوتو باش تشوفوها كي كتجي دايره نيشان فريمون زوينه بزاف. ولو دو ديالها حتى هو فيه هاد لو موتيف هذا. غادي نخلي لكم لا فوتو لو بري و لو لين ديالها حتى هو في لا بار دانفو. و دونك خليكم معايا باقي دوز ارتيكل دونك تابعوا معايا لا فيديو حتى التالي. لي ديرني زارتيكل فهما بور ما بتيت نياس دونك فوالا سي ان بول جاي لهذا الشكل هذا. هنا فيه قلمون، هنا فيه هذا لو موتيف دونك غادي نوريه لكم في لا فوتو كي كيجي داير. pour le dernier article donc انا درت لكم اريير بلون باش يبان لكم مزيان دونك سي ان انصامبل كيجي لهذا الشكل هذا. الوغ هنايا تريكو ديالو والسروال والبوندا غادي نوريكم في لا فوتو دونك كيجي في هاد لا كولور هادي. المهم هذا انصامبل كامل كيوصل يعني مجموع فريمون عجبني بزاف. دونك هنايا السروال داير جاي مزير في لو با ديالو، وهنايا كيتسد باش كيجي داخل في السروال. هنا اون بوند بالنسبه لي شوفو، وهنايا في اليدين فهو جاي لهذا الشكل فريمون زوين بزاف. غادي نخلي لكم لا فوتو ديالو كما كيبان لكم فهو توب بارد. دونك هكا نكونوا سالينا لا فيديو. جيسبر هاد لي زارتيكل كاملين يكونوا عجبوكم. جيسبر اني نكون بارطاجيت معكم تو لي زارتيكل لي زانفو عليهم. وكما قلت لكم فلا كوموند وصلتني مع اغاماكس بوندو واحد 15 جور دونك مالفا كتوصلني في اون سيمين مي افيك لو كونفينمون افيك كوفيد دونك وصلتني في 15 جور سي با غراف حتى هي اون جور اللي قصيره. وهذا هو الدرني ارتيكل كما قلت لكم، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. وكنشكر الناس اللي دخلوا القناه ديالي جداد والقدام. كنقول لكم دائما شكرا على الوفاء ديالكم.